أول رد فعل من الإعلام الجزائري على توصل الجيش المغربي بهيمارس أو بصواريخ هيمارس، وهذه الأسلحة المرتبطة بصواريخ هيمارس المتطورة. ثم غادي نشوفوا كيفاش أن المغرب حسم مسألة احتضان كان 2025 من فم الجزائر، وأيضا حسم بصفة كبيرة احتضان كأس العالم 2030 في ملف مشترك مع إسبانيا والبرتغال، وأيضا كلمة كم أنت كبير يا وطني التي تفرح المغاربة. وغادي نمشي مباشرة إلى تفاصيل هذا الأخبار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متابعينا الكرام أينما كنتم حياكم الله. في هذه الحلقة غادي نشوفوا أن الإعلام الجزائري الذي أصبح مرعوبا من صفقات الأسلحة المغربية اللي يوم بعد يوم تفاجئ الجزائر. يوم بعد يوم المغرب يتوصل إلى عقد صفقات لأسلحة جدا متطورة بل وممنوعة للبيع على الكثير من الدول. وفي مقدمتها اللي كنهضروا عليها حديث الساعة اليوم هي هاد هيمارس اللي تعتبر من أقوى راجمات الصواريخ والدفاعات الجوية أيضا. نشوفوا التفاصيل. الإعلام الجزائري يقلل من شأن صفقة الصواريخ الأمريكية للمغرب. ففي المقابل عوض أن الإعلام الجزائري يتحدث بمصداقية على الصفقات أو على هذه الصفقة ويبين الأهمية ديالها وكيفاش أن دول كإسبانيا وأوكرانيا غاضبة علاش المغرب شرى هاد المنظومات، وأن أمريكا اعتبروا أمريكا خائنة لأنها باعت للمغرب هاد المنظومة ديال هيمارس، بل وأكثر من ذلك معها واحد القنابل طويلة المدى ومتوسطة المدى واللي هي مهمة جدا. وبالتالي اعتبرت أمريكا خانت أوروبا وحلف الناتو ومنين بعت هاد المنظومه للمغرب، في الوقت اللي الجزائر كتقول بان هذه المنظومه ما عندها حتى شي فائده وماشي شي حاجه كبيره وبانه يمكن تجاوزها بسرعه ولم تثبت نجاحتها. اذا هذا الاعلام الجزائري المطبل لبلانطوات الجزائر. ولكن في المقابل هناك إعلامي من أصل جزائري اللي هو معروف وليد كبير والذي انبرى للرد. نشوفوا التفاصيل. إعلامي جزائري يعلق على بيع أمريكا للمغرب أنظمة صواريخ. إذن فوليد كبير قال لهم أن نطرحوا أسئلة عادية. السؤال من بين الأسئلة: هاد الصواريخ هي أمريكية، وشنو هما الأسلحة اللي عاونوا أوكرانيا ووقفوا روسيا عند حدها؟ شنو هما الأسلحة ولا المصدر الأسلحة اللي خلى روسيا ما تقدرش لأشهر ما قدرتش أنها تدخل أوكرانيا رغم التفوق العسكري الكبير ولا مجال للمقارنة ما بين الروس وما بين الأوكرانيين؟ فالأكيد الجواب هو الأسلحة الغربية وفي مقدمتها الأسلحة الأمريكية. فإذا كانت هذه الأسلحة ما عندهاش قيمة ففي الميدان كيبان بأنها عندها القيمة الكبيرة، وأن الإعلام الجزائري لما وصل العنب كيقول حامض. إذا ما غاديش نطولوا بزاف مع الإعلام الجزائري، فقط حنا قلنا إلا كانت ما مزياناش فما كانتش إسبانيا وأوكرانيا غادي يغضبوا علاش المغرب علاش تصيفطات للمغرب، ثم ما كانش غيكون من الأسلحة المهمة لدى حلف الناتو، ثم ما كانش غيكون المغرب هو الدولة الوحيدة في إفريقيا اللي تستعمل هذه القنابل المتوسطة وطويلة المدى، ولا ربما الدولة الثانية في إفريقيا اللي عندها هاد أو الأولى ما عقلتش واش الأولى ولا الثانية اللي عندها هاد الصواريخ ديال هيمارس في إفريقيا كاملة وحتى في العالم العربي لربما هي الثانية. إذا لما وصل العنب كيقول حامض. وغنمشيو للمحور الثاني. ضمن 109 أصوات مبدئيا الملف المغربي المشترك يقترب من حسم تنظيم مونديال 2030. إذا المغرب يقترب بشكل كبير، لم نقل يحسم مسألة احتضان كأس العالم 2030. ماشي هضروا كلام ولكن غادي نحلوها دقائق. أولا الاتحاد الإفريقي اللي فيه 54 دولة أكد أن كل الدول سوف تصوت لصالح الملف المغربي الإسباني البرتغالي.
وخصنا نعرفوا ان اللي كيصوتوا الدول اللي كيصوتوا على هذا الترشح كاينه 211 دوله او 211 اتحاد. اتحاد يعني بحال قلنا جامعه ديال الدوله. اذا فالمغرب في المغرب ضمن ديال الاتحاد الافريقي اللي هما 54، خصو يضمن من 211 يضمن 106. 106 يعني راه عنده الاغلبيه، وبالتالي غادي يضمنوا الترشح. الا شفنا غير الاتحاد الافريقي والاتحاد الاوروبي اللي اعلن دعمه الكامل للمغرب واسبانيا والبرتغال الملف المشترك، فهنا غادي نكونوا وصلنا ل 109 اتحاد. اذا 109 صوت وحنا خصنا غير 106. هادشي الى شفنا بعض المعطيات الاخرى ان مصر تنسحب من التنظيم، والسعوديه قالت انها غادي تنظم، غادي تشوف من غير مصر، تشوف كاينه معها اليونان ولا ربما تشوف مالطا او لا تشوف دوله اخرى. اليونان غير مستعده حاليا باش انها تاخذ الاصوات ديال اوروبا في المقابل ديال اسبانيا والبرتغال. ايضا السعوديه ما يمكنش تاخذها بوحدتها، لان يلاه قطر خدات ديال يعني باقي الوقت ما فاتش، اللي هما في اسيا كاملين، والدور على افريقيا. اضافه الى ان الملف ديال امريكا اللي فيه المكسيك والاوروغواي وعلى ما اظن البيرو حتى هو ما يمكنش، لان امريكا عاد خدات الكاس. فمجموعه من المؤشرات تؤكد ان المغرب والملف المغربي هو اللي غادي يحظى باحتضان كاس 2030. اذا ربي يكمل بخير، ونمشيو للمحور الثالث واللي هو كاس افريقيا. تقارير المغرب يستضيف رسميا كاس افريقيا 2025. مجموعه من التسريبات اعلاميه من مصادر نقدروا نقولوا انها موثوقه كتقول بتسريبات ان الكاف سيعطي شرف تنظيم كان 2025 للمغرب، لأن اللجنة الألمانية المستقلة أكدت جاهزية المغرب الدولة التي يمكن أن تحظى بهذا الاحتضان ديال 2025 كان 2025 بكل جرأة، وغادي تحمر الوجه ديال الأفارقة. أكيد الإعلام الجزائري عارفين بأنهم ما يمكنش ينافسوا المغرب، ولكن كيبقاو يديروا هذيك التهبله وسرق العواد ويلعبوا دور الضحيه، وبداو يبكيو بانه كانت الكواليس. لو كانت الكواليس كنتو تعاقبتوا اصلا على ما درتوا في الشان. لو كانت الكواليس كنتو نتوما غير العقوبات تمنعكم من 2025، ولكن نتوما درتوها بيديكم، بينتوا للعالم انكم عنصريين من ناحيه سب المغاربه، من ناحيه هذاك ولد صنديله وغيرها من الامور. شافوا الكل شاف في الشان الغازو اللي كيتصبغ هو صفر كيتصبغ بالخضار، شافوا كيفاش الملاعب، تنظيم ديال الدخول، الطرق، كل شيء راه تشاف. اذا دائما كنقولوا كم انت كبير يا وطني باش تحتضن جوج ديال المنافسات قاريه كبيره عالميه من هذا النوع، قاريه وعالميه، حتى ولو ما تاخذهاش، فالشرف ديال انك تقارع الكبار كيعني انك كبير. نمشيو لاخر محور ونشوفوا الجزائر التي تتغنى، او الاعلام الجزائري الذي يتغنى بان الجزائر ما عندها حتى شي ديون، بان المغرب غارق في التضخم وفي غلاء الاسعار. ونشوفوا الواقع الحقيقي. الجزائر حالة غير مسبوقة من عدم الاستقرار مع تهاوي تاريخي للدينار. يعيش قطاع المالية العمومي في الجزائر حالة غير مسبوقة من عدم الاستقرار، حيث يتوالى الوزراء على القطاع منذ أكثر من 4 سنوات بالتزامن مع تهاوي تاريخي للدينار. يعني أنه في 4 سنين كان كل مره كيتبدل واحد من وزير الماليه، كل مره كيتبدل واحد، يعني انه ما كاينش استقرار، انه اللي جا كيفشل. وكان ناجح وما كاينش مشاكل كان غادي يبقى مده طويله. وتزامن التداول على راس وزاره الماليه مع تسجيل الدينار الجزائري اكبر انزلاق في تاريخ العمله الجزائريه، بالاضافه الى بلوغ التضخم مستويات فاقت توقعات الحكومه، اذ استقر عند 12.2 حسب ديوان الاحصاء الحكومي. هذا غير ديوان الاحصاء الحكومي قال لك بان التضخم وصل للنسبه ديال 12.2%، فما بالك بالحقيقه، وحنا كنعرفوا بانهم يزورون الارقام. اذا كم انت كبير يا وطني. خليوها لنا في التعليقات، ما تنسوش دعمونا بالضغط على زر الاعجاب، اشتراك القناه، صفحه الفيسبوك مغربي وافتخر.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.